السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. كل سنة وانتم طيبين، سنة جديدة سعيدة عليكم يا رب. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض خلية النحل بطريقة سهلة، تقدري تحشيها حادق او حلو براحتك زي ما تحبي. معايا كوباية لبن، لبن يكون دافي، هو هنا كان سخن معايا شوية، فهحط بقى السكر 3 معالق سكر وادوبهم كويس عشان كمان يكون اللبن هدي معايا شوية بالشكل ده. لو مش عايزة تستخدمي لبن ممكن تستخدمي مية وتستخدمي معاه 3 معالق لبن بودر. قلبته كويس قوي كده، طبعا اللبن كان السخونية بتاعته هديت. هحط بقى ايه كيس خميرة وهقلب كويس، وبعدين هحط بقى ايه تلت كوباية زيت. انا مخلية الكوباية معايا اللي انا بعاير بيها هي كوباية واحدة اهي، تلت كوباية زيت. طبعا الزيت يكون زيت ذرة، زيت نضيف. معايا كمان معلقة خل. هقلب كويس وابتدي بقى ايه انخل الدقيق. انا عندي دقيق اللي هو دقيق الكوثر، هندخل حوالي نص كيلو دقيق. هي اخدت معايا نص كيلو. نخلته كويس بقى، وممكن كمان لو انت عايزة تعملي اختبار الخميرة بره، اعملي اختبار الخميرة بره في كوباية بمية دافية او في اللبن وبعدين ضيفيها. كده انا خلصت خلاص الدقيق. هحط بقى ايه رشة ملح صغيرة وابتدي بقى اعجن. نعجن بقى كويس قوي، نلم العجينة كده الاول وبعدين نبتدي بقى ايه نعجن فيها اهو لحد ما العجينة تتلم خالص. هي طبعا هتحتاج معايا مية دافية، انا بحط لها معلقتين بمعلقتين كده لحد ما العجينة تتلم. هي احتاجت معايا حوالي ربع كوباية مية، ما خدتش اكتر من كده. مية طبعا برضو تكون دافية. وابتدي بقى ايه اعجنها كويس قوي. هتاخد وقت كتير في العجن، يعني من ما بين 7 و10 دقايق. اعجني كويس قوي. الاول هتحسيها كده ان هي منعكشه، بعد كده زي ما انتوا شايفين جبت بقى معلقتين زبده ورحت حطاهم كده في العجينه وابتديت اعجن تاني. ادخل بقى الزبده في العجينه كلها، طبعا بتديها طعم حلو قوي. الزبده في العجينه بتخلي العجينه ذات نفسها ليها طعم حتى لو ما حشيتيهاش اي حاجه. اعجني بقى كويس قوي لحد هتلاقي العجينه كده ايه فيها تلزيقه بسيطه حلوة قوي. هتلميها كده وتغطيها لحد ما تخمر. انا ساعات لما بكون مستعجله على الخميره على العجينه يعني بحطها واحط تحتيها اي حاجه اوسع منها فيها ميه دافيه. بصوا هي ما اخدتش وقت خالص، يعني حوالي تلت ساعه ولقيتها خمرت كده اهي. هبتدي بقى اشكلها. ممكن لو انت حابه تعمليها بقى كور كلها وبعد كده تبتدي تشتغلي تحشيها يعني براحتك. لو انت حابه تحشي على طول تقطعي وتحشي زي ما انا هعمل، قطعي واحشي براحتك. تحطي بقى في اي صينيه انتي حباها. بس انا حقيقي بحب اخبز في الصواني الالومنيوم لانها بتبقى بتوزع الحراره كويس قوي. اهو انا هبطها وهركنها بقى على جنب. وجبت صينيه، طبعا كلكم هتقولي الصينيه دي مش هتنفع للخليه، لا جبت الاطار بتاع الصينيه بتاعه التشيز. وابتديت كده ايه اقطع بقى ايه قطع صغيره كده احط فيها جبنه بقى براحتك. عايزه تحطي جبنه كيري اللي هي المربعات، عايزه تحطي جبنه مثلثات براحتك، عايزه تحشيها حشوات تانية جبنه بزيتون او طبعا انا ايه حطيتهم وسبتها تخمر تاني. لما خمرت بقت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا غيرت على فكرة الاطار لان لقيته هتبقى صغيرة فعملته في ده بالجبنة. يعني هاكلها بالجبنة حادقة، مش هحط لها حاجة سكر او حاجة يعني او عسل سيرب. اول ما خمرت بقى جبت شوية لبن. حقيقي يا جماعة دهان الوش باللبن احسن من البيض بكتير جدا.
صدقوني. لبن، او لو مفيش لبن يبقى معلقتين لبن بودر ومعلقة لبن او معلقة مية، وقلبوهم كويس وادهنوا بيهم. طعم العجينة بيبقى طعمه حلو قوي. انا بدهن كده بالراحة طبعا عشان التخمير بتاعها ما يهبطش بالشكل ده كده. وهبتدي بقى ايه ترشي سمسم، لو انت هتاكليها حادقة ممكن ترشي حبة البركة براحتك خالص. انا طبعا رشيت سمسم وحشيتها طبعا زي ما قلت لكم كده. يعني حشوة هتبقى حادقة. جبنة هاكلها حادقة، مش ممكن بقى حضراتكم تحشوها جبنة كيري، ولما تطلع بتعملوا لها سيرب خفيف وتسقوها، او تحشوها نوتيلا، او تحشوها بقى زي ما انا حشيت كده. انا لقيت قطعة كده من العجين فاضلة فعملتها بحشوة القرفة والسكر، وعملت لها لبن مكثف، واول ما خرجت من الفرن سقيتها بيه. طلعت طعمها حلو قوي، يعني طلعت يمكن احلى كمان من ام سيرب. رشيت بقى رشة سمسم كده، وهبتدي بقى ادخلها الفرن. انا طبعا كنت ولعت الفرن بعد ما اول ما لقيتها خمرت كده ولعت الفرن، عقبال بقى ما جهزت ما دهنتها وحطيت السمسم والنار كانت عالية. بعد كده هدخلها على طول على الفرن. هنا بقى كنت حطيت بقى اللي هي بالقرفة والسكر، قطعة كده من العجين يعني فضلت فعملتها اهي. هدهنها برضو بس مش هرشها بقى سمسم. زي ما قلت لكم انتوا ممكن تحشوها حاجات كتير جدا، يعني حشوات كتير براحتكم، بس العجينة بصراحة حلوة قوي حتى ريحتها وهي نية. يعني ريحتها حلوة جدا كده. بقى هنحطها ايه في الفرن مع التانية ونشوف لما تطلع بقى تبقى شكلها ايه. طبعا بتاخد لون حلو قوي. لو حد بقى حابب يحشي يدهنها يعني بالبيض والنسكافيه وكده براحتكم، بس انا بصراحة جربت كل يعني جربت ده وده. طبعا ام لبن بتبقى حلوة قوي. هي دلوقتي طلعت اللي هي فيها جبنة. اول ما طلعت بقى غطيتها كده وسبتها شوية، دي بقى طلعت رحت شايلة الاطار بتاعها. شايفين شكلها؟ بصوا اللون عامل ازاي، لونها حلو جدا. جبت على طول اللبن المكثف ورحت مديها كده حبة عشان انا عايزاها تشرب اللبن يعني. بصوا نقلتها بقى. عايزه اقول لكم العجينه حلوه قوي قوي قوي. بصوا، والقرفه طبعا مع الحليب المكثف حلوه جدا. دي اهي. بص بقى كأنكم عاملين قطن، مش رايحه جايه معاكم زي الفل. حلوه جدا. بصوا الجبنه، شايفين؟ طبعا مع كوبايه شاي بلبن بقى، وخصوصا كمان في الشتاء ده. اوقات كتير بنبقى عاوزين نفطر حاجة يعني يكون تدفي بقى. فهي كانت سخنة والشاي بلبن، وبالهنا والشفا.